وقتاش تديني؟ اه. وقتاش تديني؟ وقتاش نجي نديك؟ بيناتنا شرع. راني sérieusement والله. راني sérieux. كيفاش هذا بيناتنا شرع؟ بيناتنا شرع وانت فاهمة. مهبول على بالك. مهبول. تجيب حكايات من راسك، ما عندهاش بيناتنا شرع، ما كان والو، حاجة صغيرة حتى نرجعها لك كبيره. وهذا واش ندير لها في كرشي؟ ما تخلي ايتام هكاك، ماما جاتك انت. هاك مطلقه. كيفاش انا نطلقها هذه؟ c'est bon، درتها وما نزيدش نعاود. تي مهبول ولا قلت درت نحي ديك، مرحبا، روحي دي دوزانك وروحي. كيفاش نحبط ندير ميزاني؟ دي دوزانك وروحي، اي والله. يا ربي، واش نقول؟ واش حنقول؟ واش حنقول؟ الو، واش اسلام؟ انا شفت اختك اللي حتى على بالك كانت عند الباب تبكي، ما شفتش بيها. انا دخلت للدار تبكي. اه والله هي مليكة، صح. وش بيك؟ وش بيك؟ دخلي دخليها. وش بيك؟ الله يجعل خير يا ربي العزيز، الله يجعل خير. اقعدي. وش بيك؟ وش كاين؟ وش بيك؟ يا ربي، الله يجعل خير يا ربي. وش بيها؟ وش بيها؟ وش بيها؟ وش كاين؟ احكي. وش قاعدين هنا؟ وش كاين؟ وش بيك؟ الله الله الله، وش بيك؟ يلا حبي. ما راح تمرضيها. وش بيك؟ شدي شربي ميها. العقل في العقل. وش شي. خلعتينا. يا حبيبتي، وش صار يا بنت؟ يا حضري. وعلاش؟ بيكي وش كاين؟ الله يهديها. اسمعي يا كرام، شفتي، خليني نفهم واش بيه، واش كاين؟ طلقني بابا. كيفاش؟ وعلاش؟ واش من السبه؟ طلقني، ما علاباليش باش نسبة. دوكا كي قلت له جيب لي دارنا حطني وراح، قلت له كيفاش تديني، ما حبش. كاش ما درتي له يا ما طفله؟ درت له والو، ما درت له والو. خليني بعث لك الورقة ولا كيفاه؟ فهميني. في الطوموبيل. تلقى بالهضره، قال لك ثلاث خطرات كنت تلقى. خليت الخطرات. خلاص حرمها، خلاص يا حي، ندب وحده وتلقى والاخرى زادت لحقت. خاه ندب شو صار فيا، يا خاه يا خاه. وش كاين؟ ماشي كاع دوكا تريحي لهنايا، على بالك شتي انا شو صحي فيا، شتي شو صحي فيا معاها، هاي غير كلمة برك داك اللي شوفي كيفاش نطلق. شوفي انا واش صار فيا. واش راح ندير؟ شوفي كيفاش الناس شنو يشوفوا فيا، شوفي كيفاش راني عايشه معاها مع الدار. ماشي سهلة باش تطلقي، والله ما سهلة، والله ما سهلة باش تطلقي، واعرة واعرة، ولي دارك. نوضي نوضي. انا نوضي. عشقه انايا. وش بيكم؟ وش بيكم؟ راجل. طلقها يا وليدي، طلقها طلقها موح. هذا وين جات تبكي تضبح، الدنيا قلبتها حتى وليت نغلق في البيبان وهي تصوت تبكي. دوك قالت لي طلقني. هيا دوك واش نديرو؟ زوج نطلقها في ما الدار. عندنا ما نديرو، تعاود تولي للدار. كيف ما درتي ما والو؟ درت والو. قلت له وصلنا للدار، كي قلت له اقعد خرجتي يا وليدي، تديني. اقعد اقعد اقعد. قال لي كي مطلقه كي مطلقه. اقعد. تسمى هذا هبل، هذا مهبول، اقسم بالله ونلقاك كاش ما درتي غير راسك نكسر روحك. راني هدرت معاك ولا غلطان نكسر روحك. ما تجيش تهدوا بينا، ماشي تتزوجوا وتروحوا دوكا وليتو وليت درتو كور، ولا اللي تتزوج تطلق. انا ما نسحقكش، انا ما نسحقكمش، يزيد ما نسحقكمش، ما نسحقكمش، ما نسحقكمش. انا مطلقات، يا سبحان الله، اللي كانوا في وسط الجيران انا وصحابي ايش يهضروا لينا؟ ايش يهضروا لينا؟ ساعدتني. ماشي قلت لي راه انصر ثاني، ها؟ انصر ما تحققش، روحي لعنده، دبري راسك، روحي الشقة. لتحليل رنة لا نحتاج المال، اضغط على. الو. الو، السلام عليكم. عليكم السلام. واش راك موح، لاباس؟ شوية ça va. اسلام معك مومو. سلام. نسيبك يا. واش كاين؟ ça va، لاباس؟ بسم الله، لاباس يا اسلام. واش كاين؟ واش بيك مع الطفلة على حوستها؟ ايه اختك، شوف اختك ما حكيتلكش واش كاين. ما حكيتلكش، قالت لك اديني لدارنا، ديتها لدارها، من بعد تهبطها تقول لها راكي مطلقة. شوف اسلام، انا نبدا نحكي من الاخر ومن الاول، تسمعني؟ شوف خويا، راك تعرف انا نقادرك ومنا ومن هي، mais اختك خسرت بزاف. سبت الحاجة الاولى سبت يما، سمعتني؟ سبت يما، وانا اللي يلحق اليم، imaginez انت في راسك تسبولك يماك، عرفت؟ عيانه ما تقبلش. الحاجة الاولى. حاجة deuxième، خليني نهضر معليش. حاجة deuxième، ما طيبليش كاع يا حبيبي، كل يوم بر انا شوف يا اش ملياردير انايا، كل يوم جيب لي mariné، جيب لي كبده، جيب لي جيب، على بالي بلي راهي توحم من نفسها، ماشي يعني. كيفاش على بالك؟ يا على بالك بلي تتوحم، ما تخلوش فيها الكبار هذه. يماك ما قالت لك اختك امرا كي تكون تتوحم دير هادو الصوالح normal عادي، بصح كون دخلت عباده كبار يفهموكم، هذه ماشي عبسة اللي طلق عليها. يا حبيبي، وتطيح اليما، هذاك السبان كيفاه؟ تسب يماك، بصح وكان دخلتنا في الواس وكان جيت لعندنا، ما على باليش قيمتنا على هذه الطفلة. حنا جيناها في الواد، حنا كي جيت ديتها نتايا جبت باباك وجبت زوج شهود باش فتحت عليها، بعد باش ترميها في الزنقة برا وتروح، شي normal. بصح اسمعني يا حبيبي، اسمعني، انايا اللي الحق يما بلا ما نهضروا انا. تجي لعندنا نقصرو، تجي لعندنا للدار نقصرو، ولا كيف نديرو؟ ها وكالي قسما بالله العظيم ماني طايق. راني جاي لك الكلب، راني جاي. طفى لي تليفون، اقسم بالله العظيم غير ماشي شابه. عم تقول لي طاح لي تليفون على جالك وعلى جالك، طاح لي تليفون ديال الباكون، اقسم بالله. حالي التليفون، عاد التليفون ضرب اختك. نوض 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 نوض، نهضر معاك، نوض نوض، خلي اختك tranquille، اللي فيها يكفيها. ما درتي والو، ما درتي والو. نحيدك على وجهك انتيا. سبت يماه، سبت عجوزتها، ماش طيب له الماكلة، ماش طيب له الماكلة، راهي هيناتو. كيف ما يحوزهاش يما هذه؟ وكان انا نحاوزها ليلي بيها، زوجناك باش يسمى. شنو يا طفله؟ جاوبي او نكذب عليك؟ لا، مش بالي. زواج ولا لعبة؟ زواج ولا انتيا تبي يماه، هبلتي؟ شوفي، باش نعطيك واحد الشيء، voilà، تطلقي الدار ما تخرجيش منها، الدار ما تخرجيش منها، تليفون ولا تليفونات، تليفون ما كاش، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ تليفون ما كاش، الدار ما تخرجيش، تمرضي تموتي ما كاش السبيطار. ريح انتي كي هي طيرتونا نيفنا، بهدلتوا خلاص، خلاص. الله يا ما يبارك فيكم ان شاء الله. يا خا اليوم تطلع لي la tension، انا اليوم تطلع لي la tension. واش ندير يا ربي؟ واش قالك الحم كيف راح يطمهم عليه، كيف نديرو؟ يا ودي الحم كيف راح يطمهم عليه. لا ما واش نديرو؟ ما ملي راحوا ولاوش ما درنا خلا. وكيف يما راح انا نديرو؟ باش يروحوا شوف، انا ما تتزوجش كاع، تقعد في الدار وما تتزوجش وتعاود تولي. هاي يكتب لها ربي. راهي تبهديله، وراهي ماشي هي الاولى يا يما، راهم زوج، راهم زوج. الناس واش يقولوا علينا؟ واش يهضروا علينا؟ يكتب لهم ربي، واش نديرو؟ لهم ربي. نرموهم، ارميهم، ارميهم. ارميهم. خواتاتك، خواتاتك لازم ترفدهم. الراجل ما هو راجل والمرأة ما هي مرأة. لو كان جات تخمم علينا وتبكي علينا من الأول، من الأول ترفد راجلها. حنا نهار رحنا، حنا من نهار ما ديناها ما قلنا لهاش دار بابا كاين مفتوحة، قلنا لها روحي راجلها كي راح عليه، هو باباك، هو يماك، هو خوك، هو صاحبك، هو وليدك، هو كلش. صح، شوف حنا زمان نقولوا العروسة كي تخرج في بلاصتها تتغرس الدفله، تكون ياسمينه تولي دفله، على بالنا. بصح واش نديرو؟ مكتوب ربي، اكتب لها ربي طلقت، الاخرى تاني كتب لها ربي طلقت، ترميهم دوك ولا ترميهم يا وليدي ارميهم، ما عندي ما ندير لك. واش ندير لك؟ هيا قول ما ترفدهمش، شكون يرفدهم؟ ترميهم في الزنقة ولا شكون راح يرفدهم؟ قول لي جاوبني. انا ما كنت علي بهم يما، الا طابت لا نحرق. هذه قرات عنها شلي كيف شلي واش راكي ديري انت؟ طيبي طيبي، روحي ديري خمارك، روحي روحي حطي حطي كامل، روحي ديري خمارك، طيبي نلقى شعرك تصلك راسك. روحي تيتي، حطي بالي، روحي روحي. دوك واش راك حاب دير نتايا؟ واش حبيت تعقد لي البنات؟ راك داير لهم وفيصهم في حياتهم ساكن واللي يدوروا دور انت. واش راك حاب؟ حبيتهم يهملوا تما يدير فضيحة، اما الطلاق ماهوش عيب، تما يديروا لك فضيحة كي يهملوا لكم الدار، يهربوا لكم الدار، تما هذيك هي الفضيحة. خلي خواتاتك، هذا واش كتب لهم ربي، بالك يزيد يجيهم نصيبهم. علاه اللي طلقت ما ماشي مرا، ما عندهاش ربي. سبحان الله. ايه ولي عقلك يا ولد، ماشي خدمة كاع راك دير فيها، خواتاتك مهما يكون مساكن يطيبوا لك يتجاراو غير يشوفوك يولوا يترعدوا. لا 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 يا وليدي، دير العقل بزاف، راك داير لنا الرعب في الدار. واش بك؟ ها؟ واش بك؟ ما كيفش نتلقى. يا وليدي يسيبوا الحنانة فيك، هما باباهم راح ربي يرحمه، وين يلقاو الحنانة؟ يخزروا فيك، انت الراجل تاع الدار، انت الساس تاع الدار. كي طلقت وين راحت؟ قالت له خويا، جات لدار خوها، انا نموت نروح، تقعد الدار ليك، انت اللي ترفد خياتك يا وليدي. تشمس صباحك ان شاء الله. يا وليدي راني خايفة نروح ونخلي هادو، راني خايفة يا وليدي. خلاص نجرب والله ما زدنا. خلاص خلاص. الله يخليكم معها حتى الاخر. الله يسجيك يا وليدي. لا لا برك انت الساس تاع الدار يا وليدي، انت الساس تاع الدار. ما تزيديش تخمي كاع في الموت ان شاء الله، نديك غير عمره تجيبي حج ان شاء الله وعمره ان شاء الله. ان شاء الله يا وليدي. عند ربي ان شاء الله تروحي صافية. الله. تشدي حضاناتك.